سلام اخواتاتي، تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله. فيديو جديد حبيت نشاركه مع اخواتاتي وكاع اللي عزيز على قلبي. الاقتصاد اختي، الاقتصاد. جبت لكم طريقه جديدة باش تكيسوا على الجيب ديالكم. اختي خدي صابونه ديال المنجل، صابونه ديال الطاوس، اي صابونه عندك حكيها اختي بحال هكا كيف انا حكيتها، عرفتي راه ما شاء الله ما شاء الله. راه غادي تشكروني بزاف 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 على هذا الفيديو هذا، راه غادي تقتصدوا على الجيب ديالكم. حكي اختي صابونه كيف قلت لك ديال المنجل، ديال الطوس، اللي كانت عندك اي صابونه حكيها بحال هكا في الحكاكه. خوي عليها اختي 2 لتر ديال الماء، 2 لتر الماء طيب، 2 لتر ديال الماء يكونوا طيبين مزيان البنات. خليوها ليلة كاملة. انا راه هنايا خليتو الليل كله. ها نتوما ملي تتبيتوه شوف كيف تيصبح الصابون، تيشرب هذاك الماء وتيولي فحال هكا، تيولي فحال الجبن قاسح. صافي هنايا انا يعني خديت هاد نبغيو هاد الطراب اولا بيديكم ولا اللي بغيتو. عندك اختي الطراب، ديري الطراب عندك، ديري غير بيديك، خدمي بيديك، خدمي بيدك. المهم انا هنايا حليته مزيان بالطراب، هي الطراب اليدوي ولا بيدك كيف قلت لك. المهم خليكم مع الفيديو من الاول حتى الاخر، الله يعطيكم السر باش ما تغلطوا في حتى شي حاجة، باش تطلع لكم الطريقة على ما يرام. هنا كيف قلت لكم حليته، غادي نزيد عليه ان شاء الله، خليكم باش تشوفوا يعني اشنو غادي نزيد عليه. هنا راه باقا عندنا فيه شوية، يعني غادي نزيدوا عليه مكونات وحدين اخرين، وهاد المكونات يعني متواجدين ما شاء الله في اي منزل، في اي منزل. يعني هاد المكونات واجدين، ما عندكم علاش تخافوا. غادي تكيسي اختي على جيبك، غادي تعمري لك واحد السطيل ان شاء الله يطول لك، تصبني به، تحكي به الماعن اختي الزيكس، الا عزيز عليك تحكي الماعن بالزيكس، حكي به الماعن الزيكس، تسيقي به كيف قلت لك، تحكي به الارض، تغسلي به، تصبني به. راه ما شاء الله انا راني صايبته الوالدة عندي، راه عرفتي ما شاء الله تنديروه في الماكينة، ما تنخليو ما نديرو ليه. خليك اختي باش تشوفي الطريقة عندي. شوفي ما شاء الله هو بوحدو راه مرغوي، شي هو بوحدو راه مرغوي، فماشي خسارة فيكم، ماشي خسارة فيكم، ماشي خسارة فيكم. شوفي انت، شوفي كيف تيولي يعني راه فحال يعني سائل، يعني راه روعه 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 ما شاء الله. هنايا كيف تشوفوا انا زدت عليه ايترو، غادي نزيد ايترو ونزيد ايترو واحد اخر. طيبين البنات هادو، تنزيدو عاوتاني 2 لتر، عندنا 4 لتر ديال الماء، عندنا 2 لتر في الاول ملي تحكي الصابونه. خويا اختي 2 لتر وخليه يبات، غطيه بصينيه، غطيه بميكا اللي عجبك، وخليه يبات. في الصباح غادي تلقاه جامد. هرسيه كيف قلت لك بيدك بلي كان، وزيد عليه 2 لتر ديال الماء وحدين اخرين طيبين. هنا عندي نص كاس ديال الخل، نص كاس الخل. عندك اختي الخل الابيض مزيان، عندك الخل العادي مزيان، نص كاس ديال الخل. عندك الصابون اختي، انا هذا هو الصابون المتواجد عندي ديال اليدين، هذاك اللي تنحطو اختي في لابابو باش نغسلو يدينا، هذاك ديريه اختي متواجد عندك تبارك الله. متواجد عندك التيد، ديري كاس ديال التيد. متواجد عندك داك اوني ولا شنو هو، ديري اختي كاس ديال اوني، فهمتي؟ اي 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 liquide، اي حاجة الا الشامبوان ما ديريهش، ديريش اختي الشامبوان، ما محتاجيش حنا الشامبوان. ديري هاد الرخيص كاع، احسن واحد عندك رخيص ديريه، وخلطيه اختي هكايا، وخليه اختي واحد 4 السوايع. تديري تكمليه في الصباح، في العشية يكون عندك اختي واجد، وهراك الحكان وهراك الهريد وهراك الزرابي وهراك المانطات وهراك الكل شي. راه ما شاء الله روعه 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 روعه. ما يغركمش هكا البنات اللون ديالو، ان راه تيتغير، فهمتي؟ راه تيتغير. هذا الليترو اللي راه عاود طيبت وانا خويتو عليه، وغادي نغطيه وغادي نخليه حتى يوجد لي في العشية. راه ما شاء الله تتكيسي اختي على الجيب والله العظيم وحق الله البنات الا بالتجريب. راني صايبت الوالدة، صايبت الوالدة، عمرت لها السطل كبير وحق الله العظيم، وصايبت ليا وعاود صايبت ليا. ملي بغيت نصاوب المرة الثانية قلت والله تنشاركوا مع البنات. شوفي يا اختي، شوفي شوفي تيرغوي راه عفسي راه ما شاء الله، ولكن ورا واحد الرائحة. شوفي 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 راه واحد الرائحة، ولكن راه تيرغوي وتينقي تينقي ما شاء الله ما شاء الله. خلى لي ال potager البوطه، اي اختي راني جلست نحك به. نتمنى يعجبكم الفيديو وشاركوه مع العائلة ديالكم.